السلام عليكم. اليوم راح نكمل شرح محاضرات السيستم التنفسي. طبعا موضوعنا اليوم القاحة. فكمقدمة تعريفية عن القاحة، القاحة هي عبارة عن وسيلة دفاعية بالجسم حتى يتخلص من المواد الغريبة اللي تدخل الجسم، بس هي حتأثر علينا بشكل سلبي. القاحة هي آلية دفاعية طورها الجسم حتى يطرد ويساعد بخروج المواد اللي جاي تدخل للرئة مالتنا، مواد مثل الفيروسات أو البكتيريا أو حتى الأوساخ، هاي راح تأذينا. فالجسم كخطوة دفاعية من عنده راح يسبب لنا القحة حتى نطرح هاي المادة الداخل بالرئة مالتنا والقصبات للخارج. زين، واحد ممكن يسأل إذا هي وسيلة دفاعية وإحنا نستفاد من عندها، ليش حتى نعطي أدوية توقفها؟ إحنا هي صح قلنا وسيلة دفاعية، بس راح تكون وسيلة دفاعية على مستوى معين أو مدى معين، بينما إذا تجاوزت هذا المدى وصارت كلش قوية، هنا راح تبدأ تضرنا أكثر من ما تفيدنا، وحتى راح تكون كلش مزعجة للبيشنت، ممكن حتى تسبب له اختناق. فإحنا ما نريد هالشي، إحنا دائما نريده بمستوى معين ومستوى قليل، بس إذا زادت أو زعجت البيشنت إحنا راح نبدأ نصرف أدوية حتى نوقفها. زين، شنو أسباب القحة؟ القحة تيجي من أسباب هواي، ممكن تكون أسباب مرضية مثل الإنفلونزا أو ربو، أو ممكن أسباب يعني تحسسية، يعني مثلا من عطور قوية من أتربة من حيوانات كلاب قطط، هاي السوالف، أو بسبب التدخين أو حتى بعض الأدوية. اكو بعض الأدوية سايد إفكت مالتها إن تسبب لنا قحة. خاصة راح ناخذ هنا بشابتر القلبي، اكو أدوية معينة راح تسبب لنا دراي كف. زين، آلية القحة شلون جا تصير القحة؟ احنا بالبداية تخيل القصبات الهوائية هاي راح تكون عندنا بيها مستقبلات على الجدران مالتها، فمن الطب مثلا مادة غريبة المستقبلات راح تتحسسها، وبالتالي ايش راح تسوي؟ راح رأسا ترسل إشارات عصبية عن طريق العصب الموهم إلى شيء يسمونه مركز السعال اللي هو كف سنتر، هذا الموجود بالدماغ أو بشكل أخص بالنخاع المستطيل. هذا مركز القحة أو الكاف سنتر ايش راح يسوي؟ راح يعالج الإشارات هاي ويحللها، بعدين راح يرجع يرسل إشارات وين؟ للعضلات مال الجهاز التنفسي، وبالتالي راح يبدأ يتقلص لحد ما تصير القحة ويطلع الجسم الغريب خارج الجسم. إذا القحة استمرت لأكثر من أسبوعين أو 3 بدون ما تفيد الأدوية نسوي ريفيرال للطبيب. أيضا إذا كان أكو ويا الدم قحة، والأطفال دون 2 غالبا ريفيرال. ننتبه على جماعة السكري، ما ننطيهم أي شراب بسكر، وننطيهم الإكزير أو شوغر فري. إن جماعة السكري إحنا نعرف السكر مالتهم يكون حساس، فإحنا ما يصير ننطيهم دواء هو أصلا بسكريات، فدائما ننطيهم شيء خالي من السكر أو يسموه الإكزير. فساعدكم هذا الفيديو، خلينا نشوفه. A cough is an important reflex that helps protect your airways and lungs. Anything from fumes, dust, smoke, pollen, medication, or having a lung disease like asthma or COPD may activate this reflex. Your throat and airways are equipped with cough receptors, as well as a thin layer of mucus that coats and protects your airways. When you inhale a trigger, your cough receptors recognize the intruder, which gets stuck in the mucus lining your airways. Those cough receptors then send a message up to your brain, which sends a signal back to the muscles of your chest wall and abdomen to rapidly and forcefully take a deep breath in and out to remove the trigger. Coughing can propel air and particles out of your lungs and throat at speeds close to 50 miles per hour, and this whole process is almost instantaneous and very effective. An occasional cough is a normal, healthy function of your body, but a persistent cough, one that doesn't go away, is not normal. Any cough that lasts for more than 8 weeks should be discussed with your doctor. And regardless of how long you've had the cough, if it concerns you, it should be brought to your doctor's attention. Learn more about how your lungs function at lung.org. فهسه شفنا القحة وعرفنا الميكانيزم مالتها. هسه راح نجي على الأنواع القحة. القحة راح تكون 3 أنواع، هي قحة جافة دراي كاف، أو قحة رطبة، أو قحة تحسسية. بس مبدئيا اليوم راح ناخذ القحة الجافة. هاي أيضا مواد القحة ممكن تكون مهدئة للسعال أو مذيبة للبلغم أو طاردة للبلغم.
إذا مهدئة للسعال فالقحة جافة، وإذا مذيب للبلغم أو طارد للبلغم يعني أكيد للقحة رطبة، لأن البلغم يكون دائما فقط بالقحة رطبة. فهسه راح نجي على دراي كاف. ممكن تصير ويا الإصابة بنزلات البرد أو الإنفلونزا أو تحسس أو حتى التهاب جيوب أنفية. أدوية القحة الجافة راح تهدئ أو تكبح القحة، بالتالي ممنوع ننطيها للي عندهم بلغم. ليش؟ لأن هو عنده بلغم وإحنا جاي ننطيه شي يثبط القحة، فبالتالي البلغم ما راح يطلع من الجسم، راح يبقى متراكم، بالتالي حتى ممكن يسبب لنا اختناق. فإحنا دائما ما ننطي أدوية القحة الجافة للي عندهم قحة رطبة، وأيضا العكس ممنوع. فهسه ويقول لك مرات يعطوها بس بشرط معين، إذا كانت بكومبينيشن يعني بيها مواد ثانية راح تمنع حدوث هذه الحالة. بعدين أيضا راح ناخذها. هسه المواد اللي تجي ممكن نشوفها ديكستروميثورفان، كودايين، اوكسوميمازين، صوديوم بنزونات، البيوتيميريت والميثول. هاي ممكن راح تشوفوها بالشرابات الأدوية اللي هسه شوي راح ناخذها. وممكن تشوفون مواد ثانية راح نعرف انها تمزمة، بس ان يعني خلوا فكرة عنهن. الفينولفرين اللي هو مزيل احتقان، والإفيدرين أيضا مزيل احتقان، والكلورفينرامين أو اللي يسمونه مضاد تحسس، هذا أيضا ممكن تلقوه بهاي الأدوية. فهسه راح نقسمها لمجموعتين أو بالأحرى 3 مجاميع، بس الأهم شرابات القحة الجافة غير الأفيونية، يعني هاي اللي تكون ما بيها مواد مخدرة. بعدين راح ناخذ شرابات القحة الجافة الأفيونية، بعدين الشرابات العشبية. فهسه قلنا شرابات القحة الجافة غير الأفيونية ما راح تحتوي على مواد أفيونية، وراح تكون الميكانيزم مالتها شنو؟ عبارة يعني مو شي مخدر، وإنما راح تروح على الريسبترات الموجودة بالكاف سنتر وتثبطها. اكو ريسبترات معينة راح تشتغل عليها هاي العائلة، بينما الأدوية الإفيونية فد شوي راح ناخذها أما تشتغل على ريسبترات، بس ريسبترات أيضا معينة هي تكون خاصة للمواد الإفيونية. بس أول مادة عندنا ديكستروميثورفان، يجي باسم إكس كاف سيديلار أو الهديلار، وذن الأشكال مالتهن. الإكس كاف ما ينطي إذا انطلب بالاسم، لأن يستخدمون إدكتية. شباب هذا ممكن يستخدم استخدام خاطئ من قبل المدمنين، فغالبا إذا جاني بيشنت وراده هو هذا بالاسم، قال لكم مثلا اعطوني إكس كاف، فيعني هذا إدكت فما ننطيه، نقول له ما عندنا ونسوي له غير إجراءات. إلا إذا هو كان يعني يحتاج دواء قحة مثلا وما حدد، إحنا بكيفنا نطيناه عادي، يعني إحنا ما راح يستخدم استخدام خاطئ. ما ننطيهن المرضى الربو ولا الحامل، نتجنبهن غالبا إلا بوصفة، ولا الأطفال الأقل من 2 سنين. الديكستروميثورفان آمن لجماعة السكري، اكو شرابات تكون بيه بس ديكستروميثورفان، فهذا يكون آمن لجماعة السكري. وخاصة اكو دراسات أصلا وأبحاث قالت إن مادة الديكستروميثورفان أصلا تفيدنا بإفراز الأنسولين، وأيضا راح تقلل من موت خلايا الموجودة بالبنكرياس اللي تفيدنا أيضا تحسين السكري، فنفسه آمن. الميكانيزم قلنا هو راح يشتغل على المستقبلات مال الكاف سنتر، وممكن ايش راح يسبب لنا؟ راح يسبب لنا زيادة بالسيروتونين. ايش راح يسوي؟ هذا الدواء من راح يروح على الكاف سنتر؟ الكاف سنتر عبارة عن خلايا عصبية، فالخلايا العصبية شلون تتواصل بيناتها؟ عن طريق السيروتونين. فهذا الدواء راح يمنع إعادة امتصاص السيروتونين. بالحالة الطبيعية الخلية راح تتواصل ويا خلية ثانية بالسيروتونين، ورا ما توصل الإشارة لهاي الخلية السيروتونين راح يسوي له ري أبتيك أو إعادة امتصاص، بالتالي يروح. بينما هذا الدواء ايش راح يسوي لنا؟ راح يمنع إعادة امتصاص السيروتونين. إذن بهالحالة شنو؟ السيروتونين راح يبقى موجود بين الخلايا، بالتالي ايش راح يسوي لنا؟ راح يكبح ريسبترات القحة. زين، بسبب هالشي راح يكون عنده تداخل ويا الأدوية اللي أصلا تزود السيروتونين بالجسم، وتسبب لنا السيروتونين سيندروم. أي يعني أدوية هي وظيفتها تزود السيروتونين، وهذا هم جاي يزود لنا السيروتونين بالجسم، فايش راح يصير؟ مستوى السيروتونين كلش راح يصعد بالجسم ويسبب لنا ظاهرة السيروتونين. ينطي للأطفال الأكبر من 12 3 مرات باليوم 10 مل، والأعمار من 6 إلى 12 5 مل. دواء آخر بيوتيميريت، سينيكود أو سول ماكس،
نفس الملاحظات السابقة. النطي هذا ممكن حتى للأعمار اللي فوق السنتين 5 مل 3 مرات باليوم، من عمر 6 ل 12 10 مل، أكبر من 12 15 مل. دواء آخر أوكسوميمازين، هذا عبارة عن انتيهستامين بس يستخدم بشكل مخصوص للقاحة الجافة والتحسسية. معلومة بعدين راح ناخذها ان القاحة التحسسية ايضا راح تكون قاحة جافة، فاذا اجانا واحد عنده قاحة جافة وتحسسية او تحسسية ممكن نعطيه هذا، راح يفيدنا اثنيناتين. بس هذا ممنوع على الاطفال دون سنتين لان راح يسوي لنا مشاكل خلقية او تشوهات جهاز التنفس، وبالتالي راح يسبب لنا مشاكل بالتنفس. اسمه التجاري توبلكسيل، ينطي ايضا للاعمار اكبر من 12 10 مل، ومن 6 إلى 12 5 مل. هسه عندنا المادة نفسها ديكستروميثورفان، بس راح يضيفون وياها مادة أخرى اللي هي اسمها كلوروفينرامين. احنا هسه حفظنا ديكستروميثورفان هي للقاحة الجافة، فبعد وين ما نشوف شراب مكتوب بديكستروميثورفان فراح نعرف ان هاي المادة للقاحة الجافة. الكلوروفينرامين هو عبارة عن مادة ضد التحسس، راح ناخذها بنهاية الملزمة، وظيفتها هسه حفظوها ضد التحسس، اللي هي من جماعة الانتيهستامين، راح ناخذها نهاية الملزمة. يجي باسم توكسيل وكهواي كومبينيشن، يعني لو تشوفون هذا والهيديلار توسيداد، هذا همات سيدافين سنافين. إذن شلون يعني راح نميز بيناتهم؟ قلت لكم بالمحاضرة الأولى عن طريق نصيحة إن نحفظ المادة العلمية وشون الاستخدام مالته. هسه مثلا لو نجي على أي شراب مثلا هذا، احنا هسه ما نعرف هذا مال شنو، راح نجي نقرأ المكونات مالته. لو تنتبهون هنا ديكستروميثورفان، إذا رأسا نربط إن هذا مال قاحة جافة. ايش نقرأ وياه؟ كلورفينرامين، إذا هذا شنو؟ القاحة التحسسية أيضا. هسه شرابات القاحة الجافة الأفيونية، شباب ذني أيضا راح تشتغل على مستقبلات معينة بالكوف سنتر، بس هاي المستقبلات راح تكون خاصة بالمواد الأوبيود أو المواد الأفيونية. عندنا هواي شركات بس أكثر شي شائعة توسيفان، توسينام، والبولموكودين والتوسيرام. هذين الأدوية كلهن ما ننطيهن المرضى الضغط ولا القلب ولا البروستات ولا الحامل ولا الأطفال دون 6 سنوات. ليش؟ بسبب احتواهن عليه الكودايين اللي هو يعتبر مادة مخدرة. وأيضا هذا الدواء ما ينطي إلا بوصفة طبية وما نصرفه من كيفنا. كواي أدكتير يجون عليهن بالأسماء، فلازم ننتبه وما نصرفهن إلا بوصفة. هسه عندنا شرابات العشبية للقاحة الجافة، عبارة عن مستخلصات نباتية. عندنا 3. أول واحد رايبورت اكستراكت، يجي باسم رايبوسان. هذا علاج فعال اللي صوتهم ينبح من القاحة، اللي هذا عبارة عن يكون مهدئ قوي للقاحة. فمرات البيشنت تجيكم تشوفون يعني من كلامه وهو يقول لكم إنه من القاحة القوية مالتي صوت ينبح، فممكن هذا الشي يفيدنا، راح يسبب لنا بإعادة ترميم للجدران مال التجويف مال الحبال الصوتية. بس مشكلته انه بيه سكر، فإذا واحد بيه سكر نتجنبه. أيضا نعطيه 10 مل لأعمار أكبر من 6، ممكن الأعمار من 2 إلى 6 5 مل، وإذا أعمار أكبر ممكن تنطون 15 مل عادي. هذا آخر بيكف، نفس الملاحظات. بيلارجوس أيضا بس بمحليات صناعية، فننتبه أكثر أمان العفو جماعة السكري. ليش؟ لأن محليات صناعية. ممكن يساعد على تقليل الاحتقان وسيلان الأنف، ويعمل على ترطيب الحلق، بس سعره شوي غالي، يكون 7000. وهاي هي.